مشاهدي قناة ليتس كوك من لبنان، مرحبا بكم فيديو جديد وصفة جديدة. اليوم عندنا كيك أسترالية الأصل. التاريخ ديالها قديم بزاف، 1896. مذاقها رائع، طريقة تحضير سهلة. الليمينغتون كيك كيف كتشوفوا كتجي رائعة في المنظر أيضا. مقاديرها بسيطة. غنبداو فانيلا سبونج كيك. عندنا 3 بيضات. غنستعمل انا فانيلا منسمه بزهره البرتقال. عندنا 95 غرام ديال الطحين. عندنا 70 غرام ديال السكر سنيده. عندنا 20 غرام ديال الزبده دائبه. اول شيء غادي نقربوا البيض مع السكر ومع الفانيلا اللي استخدمت. تقدروا تستخدموا الفانيلا العاديه فقط، هذه كتكون منسمه بالبرتقال كتجي زوينه. هذا الكيك هذا الوصفه الاصليه كتعتمد فقط على كيك فانيلا مغطى بالشوكولا وبرشه ديال الكوك اي مبشور جوز الهند. هذه هي الوصفه الاصليه. فقط اللي كيبغي انه يضيف عليها تعديلات تغيير الشكل. وهنا كيف قلت غادي نقربوا البيض مع السكر ومع الفانيلا حتى يبدا في الحجم ديالهم بطريقه الجينواز. ثم غادي نضيفوا الطحين والزبده مذوبه. بالنسبه للمول انا غنستعمل هذا المربع. تقدروا تستعملوا مول دائري الشكل حسب المتوفر عندكم طبعا. هنا كيف كتشوفوا بعد ما طرب ليا البيض وطاب الحجم ديالو ضفت ليه الزبده مع استمرار التحريك وغادي نزولوه من الباتور. غادي نحركوه بسباتولا اولا ملعقه خشبيه باضافه الدقيق اللي ديجا حنا كنكونوا مغربلينه باش نتجنبوا اي تكتلات اولا حبيبات كتبقى مجموعه لينا. غادي نفرغوا الخليط في المول. كيف قلت انا استعملت مول مربع. غادي ندخلوا فانيلا سبونج كيك ديالنا الفران اللي ديجا شاعل طيب وتحمر ونخرجوها ونحطوها جانبا باش تبرد. عاد نزولوها من المول باش نتجنبوا انها تشرتت لينا او تهرس لينا.
وهذه هي الكيك ديالنا، نحطوها تتبرد عاد نستعملوها. الطبق بالنسبه للشوكولا غادي نحتاجو 120 غرام شوكولا نوار على 140 غرام ديال الكريم فريش. كيف العاده غادي نسخنوا الكريمه ديالنا ونصبوها مباشره على الشوكولا، نخليوها واحد شويه وعاد نبداو نحركو فيها وغادي تذوب. نقدروا نخلطوا يعني الكريمه مع الشوكولا وندخلوها الميكرووند ولا الميكروويف دغيا غادي تذوب لينا. نقدروا نستعملوا حمام مائي ولا الطريقه اللي استعملت انا انني سخنت الكريمه ديالي عاد صبيت عليها. هذه هي الجينواز ديالي اولا كيك سبونج اللي بردات. غادي نصب عليها غاناش ديال الشوكولا نوار، نحاول نتاكد انها تغطات كامله من الفوق ومن الجوانب. وكيف قلت هذه هي الاساس ديالها كيك شوكولا وجوز الهند مبشور. يعني هنا بعد ما غنغطيها كامله بالشوكولات غادي ندير عليها الكوك من الفوق ومن الجوانب وندخلها للثلاجه حتى يشد لينا الكاناش فراسو مزيان وينشف. ومعروف على الشوكولا نوار يعني دغيا كتقبض فراسها، ما نحتاجو لا جيلاتين لا حتى شي حاجه، دغيا كيجمد. هنا بالنسبه للطبقه الوسطى اللي زدت انايا فيها جبنه فيلادلفيا، عندي جيلاتين تقريبا واحد 5 غرام، عندي 30 غرام ديال الماء اللي غندير مع الجيلاتين، عندي 60 غرام ديال السكر كلاصي، وعندي كريم فريش تقريبا 200 حتى 300 غرام. بالنسبه للجبنه نقدروا نستعملوا فيلادلفيا، كيري، ماسكربون يعني اللي متوفر عندنا. غادي نديروا جيلاتين في الماء في 30 غرام ديال الماء حتى يذوب حتى يتفاعل معاه. في هذا الوقت غادي نطربوا الجبن
كريمي مع سكر كلاصي. وهنا غادي نطربو كريم فريش ديالنا كيف قلت 200 حتى 300 غرام. نحاولوا نطلعوها بباطور طريق كهربائي. الجيلاتين ديالنا بعد ما نسجم مع الماء غادي نديرو في كاسرول، نحاول نسخنو فوق النار باش يذوب لنا، وغادي نضيفو على خليط ديال الجبن الكريمي والسكر بلاصي. نحرك الكل جيدا يعني دابا غادي يبرد لينا، وغادي نبدا نخلط الجبن الكريمي مع كريم فريش اللي طلعنا حتى تكون عندنا كريمه متجانسه ومتماسكه. غادي نوصلوا لمرحله المونتاج
كيف قلت انا الكيك الاصلي او الوصفه الاصليه عباره على كيك وشوكولا و سميتو الكوك. هنايا انا ضفت واحد التعديل بسيط، انني خديت الكيك ديالي او الجينواز قسمته على جوج. الطبقه الاولى غادي نسقيها بالسيرو اللي طبعا معروف انه كنصايبوه من الماء والسكر، وضفت ليه انايا واحد عصره ديال الحامض. خديت نفس المول اللي طيبت فيه الجينواز، غادي نسبق طبقه ديال الجينواز السفليه ونسقيها، وندير عليها مربى ديال المشمش، تقدروا تستعملوا مربى الفريز. كيف هنايا غنسقيها بالسيرو. هنا غادي نضيف طبقة المربى ديال المشمش اللي درت. كيف قلت تقدروا تستعملوا اي مربى متوفر عندكم او اللي نتوما كتبغيوه، مشماش، حامض، ليمون، فريز، اللي بغيتو. بعد ما غادي نحاول انني نطبقها كامله على طبقة الكيك. غادي نضيف الكريمه، وفوق الكريمه غادي نغطي بطبقة الكيك الاخرى اللي بقات. كيف كتشوفوا غادي ندخل الكيك ديالي للثلاجه حتى تقبض الكريمه في راسها ونخرجها. نكتفيو بشكلها هادي انها
فيها شوكولاته بوك، كتقدم بارده بصراحه كتجي رائعه بزاف في المنظر وحتى في المذاق. وكيف شفتوا طريقه تحضيرها بسيطه ومقاديرها ايضا. فيديو يقدم لكم من طرف كوكاكولا. كانت هذه هي وصفة اليوم، وصفة أسترالية ليمون بانكيك. نتمنى تكون نالت الإعجاب ديالكم، متنساوش لايك وتعليق وبارطاجيو مع حبابكم باش كلشي يستافد، واشتراك القناة وتفعيل الجرس لكل جديد. نلتقاو في فيديو جديد ووصفة جديدة بإذن الله. شكرا على المتابعة.